اللهم هبني بيتا آمنا لا يتسرب سره ولا ينفد خيره ولا يختفي بريقه ولا يقطع طريقه ولا يتسلله جفاء ولا يثقله بلاء، واجعله يطعم الزوار ويحسن الجوار ويأمن الجيران بجوده. اللهم لا تغلق بابه في وجه سائل وصب عليه الخير صبا، ولا تجعل العيش فيه كدا، واسعد من يسكنونه واخذل من يكرهونه، واخرج منه أصواتا ترتل القرآن وتقيم الليل بآياته وتخلو بمناجاته ومناداته يا سميع الدعاء.